انت دلوقتي عرفنا انك ما بتسوقيش عربيات، لكن انت اصلا دارسه طيران ومعاكي مظبوط. دبلوم طيران. مظبوط. والمفترض انك انت طياره. المفترض نعم. المفترض وتطيري وتروحي بلاد وحاجات كده، ولا مجرد شرم، مصر حاجات كده القاهرة، يعني. القاهرة، طب شرم. هايل على فكره، يعني مطربه وطياره بايلوت، يعني ما هياش حاجة حلوة ومزة. ومزه. طيب انا دلوقتي الجمهور الحقيقه جايب لك طياره. ماشي. كويس، وعايزك تطيريها وتعملي ايه بقى يا ستي؟ تطيريها. المهم هم طالبين لفه ولاندنج. راوند. اوكي، تيك اوف، راوند، تيك اوف وبعدين لاندنج. اوكي. طيب. لو عارفه لو ما حصلش ايه اللي هيحصل؟ هيبقى في احكام. احكام؟ لا ان شاء الله مش هيكون. ان شاء الله. يلا. تيك اوف ديانا كرزون. بص، ما تخافش ما تخافش، تعالي هنا. ما تخافش. انا في ايه؟ ديانا. نعم. دي طلعت ما نزلتش. مش عارفه. دي راحت فين بجد؟ يا نهار اسود، فيها ركاب. ديانا. ماليش دعوه. ده انتهت، مفيش لاندنج. طب اعمل ايه يا نهار اسود؟ فيها ركاب. لا يبقى في احكام. بتكلم بجد. بس سبحان الله، ايه ده؟ عجيبه قوي. ده انت عجيبه فعلا. طب تبتدي من هنا ولا تبتدي من هنا؟ من هنا. هنا. اوكي. قولي قميص نفيسه نشف ولا لسه ما نشفش 10 مرات ورا بعض. ما نشفش. قولي قميص نفيسه نشف ولا لسه ما نشفش 10 مرات ورا بعض. قميص نفيسه نشف ولا ما نشفش؟ ولا لسه ما نشفش. قميص نفيسه نشف ولا لسه ما نشفش. 10 مرات ورا بعض. قميص نصيفه شفش ولا ما نشفش؟ طيب لا سهله. لا قميص نفيسه نشف ولا ما نشفش؟ ولا لسه ولا ما نشفش. طلعت قميص نفيسه نشف ولا لسه ما نشفش؟ قميص نفيسه نفش ولا ما نفش؟ تعالي اللي بعده. قولي لنا طريقه عمل المقلوبه باللهجه الاردنيه. مشاهدينا، اليوم عندنا طبخة اليوم هي المقلوبة بالزهرة وبالدجاج اللي هو الفراخ. بنجيب الدجاج بنسلقه، بنحط له شوية بهارات دجاج. بعدين بنجيب الزهرة اللي هو مش عارفة ايش بتسموه انتو. الزهرة دي بتاعت كروم. اي ثينك انت بتتكلمي جد؟ اي ثينك. احنا الزهرة دي بتتحط على الهدوم. لا، الزهرة كده لونها ابيض كده. لا احنا عندنا الزهرة لونها زهري. المهم بنجيبها بنقليها، بنحطها تحت، بنحط الدجاج وشوية بهارات، بعدين بنحط الرز وبنسقي الرز بالمي، وبعدين اخر اشي بنحط عليها بس تستوي شوي، بنحط عليها شوية زيت وصحتين وعافية. الله. اتخانقي بطريقه شعبيه مصريه مع شخص حاول يتحرش بيكي. طب لازم تعكسني. هو بيقول مش معاكسه، اتحرش. لا خليها معاكسه. خليها معاكسه. متاكده؟ متاكده. طيب اوكي. يا حلو يا ابيض يا مسمر. جرايه ده العادي. يا لهوي. يا لهوي، يعني بعد يا ده العادي الضحكه ديت؟ ده شكرا. لا ده شكرا، ده بعديها جرايه ده العادي. مش كل الطير يتاكل لحمه. انا اترقص انما ما اتقرصش. لا كتاكل القرف. هنفول. لا بنفعل ونص. يا سلام. ماشي. اترقص انما ايه؟ انما اترقص انما ما اتقرصش. لا ما تقرصش. لا قلة ادب. اهو الرقص جالك اهو. الحمد لله. ارقصي مشهد من باليه بحيرة البجع. البجع. او الجبع يعني. او الجبع زي ما انت عايزه. ماشي. هو اكيد البجع. اسمح لي بالرقصه دي. يا ريت اتفضلي. ارجوك.
وانا في منتهى السعاده يا ديانا. يا حبيبي يا حبيبي يا نهار اسود. نزلت دلوقتي دلوقتي لا ده انت طياره شاطره بجد يعني. ارجوك عشان تعرف بس هي نزلت في الوقت المناسب. تعالي